السلام عليكم، صباح الخير، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ اليوم عندكم معايا في واحد الجولة المقر فين كنخدم. جاوني بزاف ديال التساؤلات واش المجال ديالي هو la pâtisserie ولا حاجة اخرى. اليوم غتكون مفاجاه، غتشوفوا المقر فين كنخدم والبلاصه فين كنخدم. هنا قربنا البلاصة فين كنخدم. غادي تكتشفوا معايا هاد البلاصة شحال مزيونه وشحال نقيه. هانتوما هنا حنا وصلنا. هذه الساحه في الصباح كتكون عامرة بالوليدات والبنيتات اللي غاديين للمدرسه، وفي العشية كيكونوا الامهات مع وليداتهم كيلعبوا. كتجي بحال الباحة ديال الاستراحة ولا كيلعبوا، والنساء هنا جالسين. هنا قربنا الخدمه، وهنا الدخلة ديال l'atelier نكتشفوه. هذا البلاكار اللي عندنا فيه matériel وعندنا فيه الثوب والخيط. وهنا دابا غنحلو وغتكتشفوه معايا. عندنا الخيط، عندنا الثوب، عندنا les blouses مفصلين. هنا البيرو، وهنا واحد la table كنحط فيها les articles ديال الدراري اللي كملوا. عندنا les petits articles وعندنا les pièces montées. هذه la table de repassage. وهنا surjet 5 fils، هنا surjet 3 fils، هذه surjet، وهذه الطاولة ديال الفصاله. هنا عندنا les articles مفصلين، عندنا les blouses مفصلين كيخدموهم الدراري، وهادو les piqueuses. هذه la piqueuse الاولى، هذه تبرع بها واحد السيد هي وهذه، الله يجازيه بالخير. هذه ال pose-boutons، وهنا les piqueuses، هذه piqueuse، وعندنا بزاف ديال les piqueuses. هذه الثانيه، الثالثه، الرابعه، خمسة piqueuses، وهذه حتى هي piqueuse. هادو les blouses ديال الدراري كنخليهم هنا في القسم، ما كيديوهمش معاهم. وهادو les chaises، ربما يكون شي poste فيه جوج ولا ثلاثة ديال les stagiaires، يكون كاين les chaises. وهذا القسم كامل ها هو النظرة عليه كاملة. هنا ملي كنخرجوا من l'atelier كنلقاو الملاعب ديال القرب، كنلقاو واحد الحي قدامنا، كاين مناظر، في الحقيقة مناظر رائعة. كنتمنى يعجبكم هذا la vidéo، وإلا عجبكم دعموني ب les likes و le partage avec les amis. وشكرا لكم، ونتلاقاو ان شاء الله في شي فيديو قادم. شكرا.